بالعكس. ترجيك سمعت هدوتا تصور العجل يتحملوا راهي العجل. ليلتي سادتي سوف نهبط من الطائرة بعد قليل إن شاء الله. نرجو منكم التثبت من أن حزام الأمان مربوط. شكرا. Mesdames, Messieurs, nous allons bientôt atterrir. Veuillez assurer que votre ceinture de sécurité est correctement attachée et ajustée. Merci.
والله بولتاتك. بيجي مات لإيمين لإسراء لإرسلين لإيمين ريسين سيدتي سادتي، لقد صدت بنا الطائرة بعناية الله على أرض مطار اسطنبول. تشير الساعة الآن إلى 10 ليلا و45 دقيقة بالتوقيت المحلي. نرجو منكم ألا تفكوا أحزمة الأمان حتى انطفاء العلم المضاء وفتح الأبواب. تبدو درجة الحرارة خارج الطائرة 4 درجات مئوية فوق الصفر. كما نرجو منكم ابتداء تثبت الأمتعة تحت الصعود والتثبت من عدم إمكان أمتعتكم على مدى الطائرة. سيدتي ونحن التأخير نرجو أنكم استمتعتم بالرحلة. نتمنى ملاقاتكم في رحلة مقبلة إن شاء الله على مدى تونسية. شكرا.